أهلا بكم إخواني المشاهدين. النهاردة هنتكلم في موضوع مهم. النهاردة هنتكلم عن تقرير عن الجيش المصري والتسليح الذي وصل له والمعدات التي حصل عليها والإمكانيات القتالية التي يمتلكها. تابعونا. النهاردة زي ما قلنا هنتكلم في موضوع جديد النهاردة عن الجيش المصري وإمكاناته وتسليحه. التقرير اللي أنا جايبه النهاردة واللي هنقوم بشرحه هو من الأهرام، والعنوان بيقول 7 سنوات من الإنجاز إعادة تسليح الجيش المصري بأحدث الأسلحة يضع مصر في قائمة أقوى جيوش العالم. طيب تعالوا نشوف إيه الموضوع. طبعا في البداية يقول لك إن السيسي أعطى اهتمام كبير للقوات المسلحة وإعادة تسليحها وتجهيزها بأحدث الأجهزة وأحدث المعدات لتستطيع أن تقوم بدورها في حماية الوطن ورفع كفاءتها القتالية لتكون على درجة عالية. يقول لك في مجال رفع القدرات القتالية وتسليح القوات المسلحة بأحدث معدات القتال تم عقد استيراد 24 طائرة من طراز رافال. الجيش عنده 24 طيارة من رافال، وهناك صفقة أخرى ل30 مقاتلة أخرى، وفرطاسة بحرية متعددة المهام من طراز فريم أصبحت تصنع في الترسانة البحرية، وزوارق سريعة إيطالية وامتلاك حاملة مروحيات. يبقى الآن الجيش المصري النهاردة بيمتلك حاملة مروحيات. طيب الإمكانيات دي كلها والقدرات دي اللي عند الجيش النهاردة ورفع مستواه أهلته إنه يشارك في المناورات الأضخم في العالم. هنا الجيش شارك في مناورات بسبب هذه الإمكانيات وما يمتلك من أسلحة ومعدات جعلته يشارك في المناورات منها حماية النيل ونسور النيل ودرع العرب وزايد وثلاثة وإعصار ونصر والصداقة وسيف العرب وغيرها من المناورات التي يقوم بها. ونفذ الجيش تدريبات ومناورات أخرى في داخل مصر وفي خارجها، تدريبات جوية وبحرية ودفاع جوي وبري، وطبعا شارك مع مدارس كتير من الشرق والغرب في المناورات العسكرية. طيب قال لك الجيش هنا دوره طبعا هو بعد هذا التطوير، قال لك ان هو تم توجيه فرق من الجيش الى سيناء لمقاومة الإرهاب في سيناء والقضاء عليه ومتابعة التنظيمات. وزي ما هو مكتوب إن لحد الآن لسه بيواجهوا ولسه مستمرين في مواجهة هذه الجماعات اللي ما بتنتهيش وما بتخلص وما خلصتش ولم يتوقف العمل عليها إلى الآن. يعني بقالهم 7 سنين بيحاربوا مجموعة ولحد دلوقتي لسه ما انتهوش منها وما قدروش يقضوا عليها.
وده المكتوب في التقرير مش كده. طيب قال لك خارج الحدود، قال لك ان هم نفذوا عمليات كتير ضرب في ضرب داعش. طبعا هنا خارج الحدود ان هم ضربوا ضربات طيب في تاني قال لك صفقات العسكرية. يقول لك على الجانب الآخر مع التحديات الجديدة التي تواجه مصر بشكل عام، قال لك عبد الفتاح السيسي عمل إيه بقى؟ أخذ على عاتقه تطوير القوات المسلحة وتحديث منظوماتها العسكرية في جميع الأفرع والأجهزة، و رفع الكفاءة بتاعتها من تنوع الأسلحة. يبقى عندنا في تنوع كبير جدا في الأسلحة، في ترسانة حربية في مصر، تأمين مقدراتنا الاقتصادية واكتشاف الغير المتوسطة، في قضايا أمن قومي وجعل من مصر قوة يعني. هنا بيقول لك إن هم هنا في الجيش وتطويره لأجل رد ورفع وحماية الأمن القومي المصري. فيا ريت سد النهضة كمان يتحط من ضمن الأمن القومي المصري اللي لازم القوات المسلحة تدافع عنه. تطوير القوات البحرية، طبعا عندك هنا كمان قال لك إن هنا بنستعرض الإمكانيات العسكرية للجيش المصري. قال لك الجيش هنا عنده بالنسبة للقوات البحرية تمتلك على أكثر من 2000 كيلومتر مصر، شواطئ مصر اللي هي أكثر من 2000 كيلومتر على البحر الأحمر والبحر المتوسط. ده جعل الجيش عنده أول حاجة زودت بفرقاطة فرنسية طراز فريم لدعم أسطول الفرقاطة المصرية في البحرين الأحمر أبيض. يعني إحنا عندنا كمان أسطول قوي في البحر الأحمر كمان، وتسليح زي ما قلنا بحاملة الهليكوبتر الفرنسية، وعندك كمان غواصات، تم تسليح غواصات ألمانية، بالإضافة لعدد من أنشطة الصواريخ المتطورة والأنشطة السريعة والقوارب الخاصة بنقل البشرية، وكثير من الاحتياجات الفنية والإدارية والتكنولوجيا الحديثة والمطورة. وهو الأمر الذي أتاح لأول مرة تشكيل أسطولين بحريين قويين في كل من البحر الأبيض والبحر المتوسط. احنا عندنا أسطولين قويين في البحر الأحمر وفي البحر المتوسط، وتطوير المواني وتطوير المعدات. وطبعا زي ما انتم شايفين في تشكيلة كبيرة جدا من المعدات القتالية والحربية المختلفة من دول كتير جدا، زي ما انتم شايفين من إيطاليا ومن ألمانيا ومن فرنسا وفي من أمريكا ومن روسيا. يعني الجيش بيمتلك قوة كبيرة جدا ومعدات حديثة ومتطورة جدا جدا جدا. القوات الجوية برضو بنفس الشيء، برضو عندها تطوير زي ما قلنا طائرات الرافال اللي حصلت عليها والصواريخ وعندها إمكانيات برضو كبيرة جدا، وطائرات أخرى من طراز كاسا الأمريكية. وطبعا رفع الكفاءة القتالية عند أسطول الطيران. طبعا الضربات اللي وجهها هنا بيتكلموا عن الضربات اللي وجهها لليبيا، وإن شاء الله نتمنى إنه يوجهوا كمان ضربات لأثيوبيا علشان يهدوا السد، طالما أنت عندك الإمكانيات دي كلها والقدرات دي كلها.